ببرنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن. النهارده الحقيقه انا عايز افرجكم على حاله طفل صغير عنده سنه و8 اشهر. عايزين نشوف الطفل ده عمل لوالده ووالدته ايه، مشاكله مع والده ووالدته ايه. زي حضرتك ايه بقى موضوع احمد عنده قد ايه الاول؟ احمد عنده سنه و8 شهور. شكوته ايه بقى احمد؟ هو شكوتنا احنا يعني مش شكوته هو. تمام. يعني طول الليل مناخيره مسدوده ومقفوله ومش قادر يتنفس. بيحاول يتنفس كذا مره وبيصحى من ان الهواء مش قادر يخش اصلا من مناخيره. الكلام ده حضرتك بقاله قد ايه؟ بقاله في حدود يعني ما يقرب من سنه يعني. والطفل تقريبا عنده 8 اشهر. ايوه. ابتدى يشتكي بخنقه بالليل بتقول؟ خنقه بيصحى منها، بيصحى من الخنقه، يعني بيصحى يعيط يبكي من الخنقه. وطبعا احنا صاحيين جنبه، هو بيفضل يحاول ان هو ياخد نفسه ومش قادر، صدره كده يطلع لقدام كده زي ما يكون الرئه بتطلع لقدام. طب وحضرتك فين طول السنه دي؟ والله بنكشف اكثريتهم اطفال يعني. رحت حضرتك قالوا لك ايه؟ دكتور الاطفال قال لك ايه؟ الاطفال كان بيكتب بخاخات، بيكتب فيزيولوجي. قال لك عنده ايه؟ قال ان في التهابات في الانف. قال ممكن يكون في لحميه بس ما تتعملش دلوقتي، ما ينفعش تعمل له. ما ينفعش نعمل لحميه لطفل؟ قال لي ممكن يكون في لحميه ما ينفعش تعمل. ما ينفعش. وكان بقى بخاخات، والبخاخات ما بتعملش حاجه، بتزود طبعا. تقفل. اكتر حاجه تعباك مع احمد ايه؟ والله انا ما بنامش طول الليل. من ايه؟ بتألم من ان هو مش قادر يدخل هواء جوه جسمه، يعني حاسس ان الاكسجين مش قادر يخش، فهو بيتعب. اشتكى بودانه؟ بيمسك ودانه كتير كده. طبعا زور الولد مقفول تماما. خدت بال حضراتكم من حاجات في الفيديو ده شكله عامل ازاي؟ الولد ده طول ما هو نايم شكله نومه عامل ازاي؟ اولا الولد في فترات انقطاع للنفس، ودي في منتهى الخطوره. شكل صدره وهو طالع وهو نازل وهو بيتشفط، شكل وشه وهو منفوخ، شكل شفايفه، الولد منفخ. الولد خدت بالكم لما بيبتدي شويه الهواء يخشوا له بيصحى وبيتخض من الصوت. الولد ده بيصحى من قله الاكسجين اللي بتوصل للمخ. الولد ده حالته في منتهى الخطوره. انا عارف كويس قوي قوي ان في ناس كتير اطفالها كده. الولد ده الحقيقه كشفنا عليه وعملنا له مناظير وشفنا ايه اللي عنده مشكله زي ما حضراتكم شايفين. انا عايز اعرض بس الحاجات اللي شفناها خارجه منه. شايفين اللحميه اللي في النص دي قد ايه؟ تخيلوا حته اللحميه دي كلها محشوره في الخرم الصغير بتاع مناخيره. يقدر يتنفس الولد ده ازاي؟ الولد ده الله يكون في عونه، ده ليه حق صدره يبوظ، وليه حق الولد ده طبعا واحنا لسه بنفوقه ليه حق صدره يبوظ، ليه حق يبقى عنده مشاكل في صدره، مشاكل في ركبه، مشاكل في كل مكان. الولد ده الحقيقه الله يكون في عونه. انا الحقيقه دايما ما بحبش اتكلم كتير على تحسن العيان. نشوف الفيديو بعد ما الولد اتحسن شكله عامل ازاي. الحمد لله على سلامة احمد. طمني بقى، ايه الاخبار؟ احنا بقالنا اسبوع من العمليه، ايه الاخبار؟ الحمد لله زي الفل دلوقتي. يعني ايه زي الفل؟ الحمد لله بقى ينام كويس. نومه بقت طويله. تمام. احنا استريحنا نفسيا. ازاي بقى؟ ان احنا كنا بنتألم من طريقه نومه. كويس. طيب نسمع كلمه من مامته. الحمد لله هو بقى كويس جدا احمد، وكان متعب جدا الاول في نومه. دلوقتي انا بقيت اقوم اسمع صوته كده وهو بيتنفس يعني ولا لا، من كتر ان انا مش سامعه صوته خالص يعني. يا للدرجه دي؟ والله فعلا. ده اتغير خالص. فعلا والله اتغير خالص. العفو يا حبيبي، ربنا يبارك لك يا رب. ربنا يبارك. النفس اخباره ايه دلوقتي عنده؟ ما بقاش في رشحه خالص. الاكل اتحسن جدا الحمد لله، بقى ياكل كويس جدا، بقى بيطلب الاكل. يعني الاول احنا كنا بناكله بالعافيه. بيطلب الاكل الحمد لله. الحمد
الحمد لله والشكر لله. احمد وهو نايم بعد ما عمل عملية اللوز واللحمية بقى بينام كويس وتنفس كويس، مفيش اي مشكلة. الحمد لله والشكر لله. زي ما بقول لحضراتكم، نجاح العملية لازم يخرج من المريض مش من الطبيب. في برنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن